السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Occasion DZ. كيما عودناكم، حنا ندورو ونتعبو باش نتوما ما تتعبوش. نفرزو لكم الزين من الشين ونخيرو لكم غير الحبات اللي يصفاو. اللي ما عندوش الوقت ولا المعرفة الكافية باش يحوس، رانا هنا على جالك. اليوم رانا مع تشكيلة نظيفة وعلى قد الجيب. كمل الفيديو معنا وبالك تلقى مكتوبك. Renault Clio 1 2013، السومة راه يقول 60 مليون معروض. اللون نتاعها حمراء، المحرك اللي فيها 1.0 بنزين، 65 حصان. Clio بابوشة، شوية رتوشات برك، موتور ما يتنقصش. رقم الهاتف 07 92 09 09 70. راها متواجدة في بلدية غليزان، ولاية غليزان. Renault Clio 2 1999، السومة راه يقول 70 مليون، التبادل ممكن. اللون نتاعها رمادي، المحرك اللي فيها 1.9 ديازل، 65 حصان. فيها voile معاودة على نقاوة، ما فيهاش choc، moteur و suspension صالو هايلين. رقم الهاتف 06 67 98 05 78. راها متواجدة في بلدية بودواو، ولاية بومرداس. Renault Express 1998، السومة راه يقول 115 مليون ثابت، التبادل ممكن. اللون نتاعها بيضة، المحرك اللي فيها 1.9 ديازل، 65 حصان. فيها l'aile وباب على برا، موتار 10 على 10، لا خبطات لا الغبار، كاش عام concours. رقم الهاتف 06 64 48 37 77. راها متواجدة في بلدية تيارت، ولاية تيارت. Daewoo Matiz 1999، السومة راه يقول 53 مليون معروض. اللون نتاعها زرقاء، المحرك اللي فيها بنزين، moteur refait à zéro، voiture ماشي، suspension جديدة. رقم الهاتف 07 97 65 05 00. راها متواجدة في بلدية باب الواد، ولاية الجزائر. بيجو 206 سيدان 2009، السومة راه يقول 132 مليون معروض. اللون نتاعها رمادي، المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 75 حصان. شوي زيت ماشي حاجة، freins فيها خلف يسار، نمشي بيها عادي، ما فيهاش مشكل. سيارة فرنسية مش تركية. رقم الهاتف 07 70 19 32 74. راها متواجدة في بلدية تيزي وزو، ولاية تيزي وزو. Chevrolet Sail 2012، السومة راه يقول 150 مليون معروض. اللون نتاعها سوداء، المحرك والسيارة بحالة جيدة. رقم الهاتف 06 73 60 61 07. راها متواجدة في بلدية بسكرة، ولاية بسكرة. Changan CX20 2014، السومة راه يقول 149 مليون قابل للتفاوض، التبادل ممكن. اللون نتاعها بيضة، المحرك 1.3 غاز، 86 حصان. الصبيغة 00، فيها فراوة خفاف، moteur و suspension 10 على 10، كلش خدام، حتى المكيف ناقصه غاز برك. رقم الهاتف 07 38 88 77 99. راها متواجدة في بلدية عين تموشنت، ولاية عين تموشنت. Daewoo Lanos 2000، السومة راه يقول 110 مليون معروض. اللون نتاعها زرقاء، المحرك 1.5 بنزين. سيارة نظيفة ما شاء الله. رقم الهاتف 05 41 11 60 05. راها متواجدة في بلدية تيبازا، ولاية تيبازا. Chevrolet Spark 2006، السومة راه يقول 117 مليون قابل للتفاوض. اللون نتاعها خضراء، المحرك 1.0 بنزين، 65 حصان. سيارة كاملة المواصفات، كلش يمشي، مكيف و vitres électriques، موتور منحي، ما فيهاش سخانة. سيارة تاع خدمة، فيها شوية رتوشات. رقم الهاتف 07 93 70 86 24. راها متواجدة في بلدية عين بنيان، ولاية الجزائر. Chery QQ 2013، السومة راه يقول 95 مليون ثابت، التبادل ممكن. اللون نتاعها بيضة، المحرك 0.8 بنزين، 38 حصان. فيها شوية صبيغة choc ما فيهاش. موتور محطوط جديد ومخايا. رقم الهاتف 05 41 55 62 16. راها متواجدة في بلدية بودواو، ولاية بومرداس. هذا واش كان عندنا ليكم اليوم، وإن شاء الله العرض يكون نال إعجابكم. شعار قناة Occasion DZ هو النية الصافية والخدمة النقية، واللي تعامل معنا من قبل راهو شاهد. الهدف تاعنا ماشي غير تبيع وتشري، الهدف هو تكسب سيارة وانت مرتاح البال. أي معلومات زيادة رانا في الخدمة. تهلاو في روحكم، وموعدنا يتجدد مع صفقات جديدة. سلام.